هذا شعرات موسى يا جماعة قبل الحلاقة. طلع فيه يا موسى، هاي قبل. هذا بالموس عم نحلق له، ظبط اموره عشان يطلع كويس حلو. جلس راسك ابو الموس. شعراته لانه بدي اروح مشوار. لا هيك. ايوه خلصت بدي اروح الحديقة. إيه؟ عيونك يا زلمة، كل شيء ولا الحديقة، كل شيء ولا الحديقة يا جماعة. يعني خلص صارت الساعة 3 على الحديقة، ما في. ايوه بدنا نروح على الحديقة، اجى الوقت. خبرونا اللي بشمال الراين وين طالعين؟ عطلي مع. هلا حطينا المشط الأصغر. هلا حطينا رقم 3 عشان هيك نعمل اياها مثل الطنجرة، مثل الطاسة. هنا الطنجرة يا زلمة، والله الحلاقين ما بيحلقوا هاي الحلاقة. يعني قولك بصير قادوس. بس خليني امرخ هيك شوي. ايه الله حيو. لا تقولوا لي بلشت تبين. الله حيو. شايفين؟ ايه حيو حيو بالموس. يا سلام يا سلام. شايفين؟ هاي كف كفو كفو بالموس، ثابت ثابت هيك، ما عم يتحرك، ما عم يتحرك، ما عم يتحرك. ايوه موسى طارق. موسى ما بيقعد عاقل، علي راسك يا ماما. موسى لا تحرك، لا تحرك. يا شباب ما اصعب بحلاقة الاولاد. عن جد. لك ما بيقعد، ما بيهدي خالص، بيضل يتحرك هيك وهيك هيك وهيك. واي حركة بتتغير. قولات سيفي، اي حركة بتتغير الحلاقة. يا موسى. يا عين يا عين، الله زبطت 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 بتعرفوا انا زبطت. متلبكه كثير لانه يعني بالعاده بحلق 5 دقائق بكون مخلصه، عرفتوا؟ فهلا ما بعرف، يمكن لانه عم صور. لك كل ما طول الحلاق بالحلاقه كل ما طلعت الحلاقه مرتبه، ما هو على السريع يلا بس بدي اخلص. يعني هيك رايك؟ ايه لك. طيب لعيونك. وهلقين دور دور المشط والمقص. تعرفوا انتم للتعديلات وللكذا ولا. انا من جهتي ام ياسين خلص روحي احلقي له على القرعه. لا يا ابو ياسين، انا عندي خبرة 15 سنة بالحلاقة. ما هو هيك، لانه ما موسى ما عم يقعد، ما عم يثبت، يعني بضل يتحرك. بدك تشوه اسمي ليش؟ لك ماني مشوه. انا ما بيعجز علي شيء حتى موسى، معلش. معلش معلش. الحلاق لازم يكون باله طويل، عرفت؟ يلا اتكلي على الله. وهاي حلاقة موسى يا جماعة خلصت. دار هيك موسى شوي مثل رولاندو، بس وقف شوي يا موسى. هو طلب الحلاقة هيك كمان، رفيقه حرق نفس الحلاقة رولاندينو. اعطوني رأيكم، حلو ولا لا؟ بتصير كمان هيك. حلو. وهذا ياسين يا جماعة، هاي شعراته قبل الحلاقة. تمام، شو جاهز؟ يلا خلينا نشوف. بلشنا فيه من هون. ياسين قولوا اوعى من موسى، ما على راسك بيتحرك. ياسين، هاي أول تعليق. لا لا ما بيتحرك ياسين. أكيد. ايه. يلا. هي الماكينة يا جماعة صارت على آخر عمرها، يعني هي كانت أحلى من هيك بكتير، سريعة، 5 دقايق يكون الواحد مخلص حلاقة. بدنا نظبط له اياها لياسين كثير كثير مشان تعرفوا انتم. لأنه موسى طلب هديك الحلاقة، بالعادة نحن ما بنحلق هيك، ما بحب أنا هذا الموديل، بس قلت يلا معلش مشان يطلع مثل رفيقه. على راسك ياسين. إيه. مطولين. وهاي شعرات ياسين. شوفوا مطولين ما شاء الله. إيه، كنا نربي له اياهن بس هو ما بيقبل، قال بالمدرسة مشان المدرسة وكذا، انه بيخجل من رفقاته. قال بيخجل. لا بالعكس اذا كان طوال انا بحب الشعر يكون طويل. شعره سميك وحلو البركة. اي والله. بسم الله. ما شاء الله. حيو. اللي بدي يحلق يبعث لنا اولاده ونحن بنحلق لهم. ما بنختلف على السعر. ايه ما بنختلف نحن، ما بيكون كون الا مبسوطين. هلا تشوفوا الفن كيف. تقريبا خالص من تحت. هيك كل نقطة ماء عليهن. على راسك ياسين. ايوه بطل. كبس شوي ياسين. ايوه الله حيو. والله ما بسحب شعره. طلي ما بدك تكثري. يلا لا ما نكثر. يلا. لك شو عم تعمل؟ قص. لا اكلك، استنى جاي لك. قص قص ياسين قص. لك لا. ايه قص لك قص. كفو. والله نضحك، استنى. كفو. ايوه. وراح للشعرات. شايفين كومة شعر قدام ياسين. بس شو الكويس بياسين انه ما بيتحرك خالص، شلون ما بدير وبوقف. كفو. تطلع حلاقة قبها، أحلى حلاقة ما تطلع عند ياسين. هيك ما شاء الله. أعطونا رأيكم، حلاقة ياسين أحسن ولا موسى؟ ها ياسين، ها. بلشنا طقطقة. طلع الشعر ما شاء الله تبارك الله. لك اللي بيشرب حليب كتير يا هبة وبياكل كتير بيطلع قوي. طبعا. بس اللي ما بيشرب حليب. ايش قصدك؟ يعني إنه تغذى. ايه تغذى، يعني ياسين بياكل. يعني امبارح الساعة 12 بالليل بدي يشرب حليب. انت مشان هيك زعلان علي. لا بالعكس، يشرب حليب، ياكل بيض كويس. أيوة يا جماعة، ياسين خلص حلاقته. شوفوا طار شوي، شوفوا كيف الحلاقة طالعة ياسينو. حلو، بس كان لازم كتير. قصدك طولنا كتير. طولنا. يا جماعة هيك فرجيني، اعطونا رأيكم يا شباب وصبايا كيف. هلا هو شعره لأنه لساته مي، تمام، لسه بس ينشف بيطلع أحلى. علي هيك شوي، طلع. شايفين الحلاقة كيف طالعة؟ perfect. شوف طلع هون.